ناري على صدمه، مصدوم مينوش كيقول اعوذ بالله. صافي اختي ملي كلا وليداتي ارتاحوا قلت اجي حتى انا نديها شوية في راسي ونحيد داك الطاقة السلبية ديال المرض. درت واحد الماسك ديال النيله لوجهي وبديت بيديا هما نبردهم شوية، هملتهم وبداك القماشي ديال سكاي راكم عارفين ولاو يدي حالتهم كنحشم بيهم. هنا ولادي مصدومين كيطلوا عليا وكيرجعوا، كيمشيو وكيرجعوا، كيقولوا اعوذ بالله اش هادشي، شكون هادي، من اين كوكب اتت هادي، كلشي مصدوم مينوش خلاص. صافي اختي خديت هنا باش نصاوب واحد ال gommage كي hydrater وزوين وكيحيد الجلد الميت. درت سنيده النيله، درت gel aloe vera، درت gel douche اي gel douche عندك، ودرت زيت الكوك. انتي يمكن لك لا بغيتي ديريه لوجهك تحيدي هذا gel douche ما ديريهش. صافي انا يا اختي عرفتوا هاد النيله حره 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 على بوها وجدها، قوميت بها يدياتي مزيان. شوفوا على قماشي وعلى ضرابي، ولكن غنحارب باباهم دابا. وصابونيه النيله اللي ما كتخطانيش اختي، هاد النيله حره وخا هكاك ميو اليوم حالف ما يتفارق معايا، وانا حالفه هاد النيله ما نضيعها واخا فيها gel douche. قلت لها اجي نديرك لوجهي. شوفوا البنات راها حره ما شاء الله. صافي غسلت وجهي اختي، رطبته ودرت له خيار هنايا جامد. يدياتي حتى هما درت ليهم كريم اللي هو عندي، ديري اي حاجة عندك وتهلاي فراسك.